السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فارس بلو. بصوا شباب، زي ما انتم شايفين انا بقيت الجارد عليهم وعجلتهم جلد. مش عارف ازاي بجلد الصراحة، ومش عارف ازاي بهرب. انتوا مش فاهم اي حاجة، انا اول مرة ابقى جارد، بس انا هجلدهم جلد هنا جلد. بصوا انا قاعد بتكلم كده، شوفوا انا اللي تحت ده مربع ولا مثلث ولا مش عارف اي حاجة. المهم يا جارد يا باشا هجلدهم جلد، انا مش فاهم حاجة. حتى بص، ايه ده؟ انا اوف، ده انا مش حتى مسدس، حتى ده انا اوف. وسع كده، هات المسدس ده اهو اهو. اللي هيعصبني اضربه اهو. ولا ولاد لا ده بقى كتير من نفسك، كتير نفسك كمان اهو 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 اهو. ولا لا اله الا الله. وسع كده، طلعني معاهم، طلعني مع نفسك. بصوا انا في نص الماب، اغلب العيال فوق، وانا اللي هيتحرك هديله جلد كده. وانا اتحركت ولا ايه؟ Green light. Red light. Green light. Red light. اتحركت. شفتك يا نصاب، اتحركت. مش عايز يموت. Red light. ما بيموتش، ده هاكر. Green light. Red light. Green light. ده انا هقتله، شايفه هو مش هسيبك تعدي. Red light. مش هسيبك تعدي اهو. يلا موت، اتحرك يلا عشان اقتلك. Green light. Red light. قتلته يا شباب. اما Green light. حمض. شفتوا يا شباب؟ Red light. اللي هيعمل حركة كده هقتله. بس Green light. وسع اهو اهو، اللي هيتحرك هقتله، هو اللي هيتحرك هقتله. ابص اهو اهو اهو، صورة عروسة. هلا لا اله الا الله. انا ما يهمنيش انا الكلام. بصوا انا تحت اهو، انا تحت. بصوا على الجنب. وسع كده بقى، الحركة قبل الجنب.